السلام عليكم واهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم في فيديو جديد ديال اليوم. جبت لكم الجديد، جبت لكم واحد القفيطه اللي تبارك الله طلع غزال. كنتمنى انه يعجبكم، وإلا عجبكم ما تنساوناش من les likes وال partage، وشكرا لكم على حسن المتابعه. تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخير. كنحاول انني مابقاش كندير لكم فيديو اليوم طوال بزاف. نشارك معكم، يعني واخا شي حاجة قليله كنشاركها معكم، ولا شي حاجة كثيرة راه كنشاركها معكم. ومرحبا بكم كاملين. هنايا هاد القفيطين كما قلت لكم تبارك الله طلع غزال، مخدوم بالصم، مخدوم بالصم وبالسفيفه رقيقه دي جوهره، قطن بالمضمه، كميمات حتى هما مخدومين بالزواق المعلم، مخدوم بالصقلي الحر، والعقيدات حتى هما بالصقلي الحر، هابطين حتى لتحت. قفطان ديال الحضور وبالمجدول ديالو كما كتشوفوا، المجدول ديالو تبارك الله طلع غزال، مخدوم بالحير وبالصم الحر. هذه جوهره كما كتشوفوا حتى هي داخل فيها الصقلي، يعني الصقلي اللي داخل في الجوهرة هو اللي خدمت به باش طلع تبارك الله غزال هذا القفطان. كنقول بالصحة والسلامة للمولات، وان شاء الله تلبسوه بالصحيحه. ودائما تنقول لكم اللي بغات شي حاجة في اي فيديوهات سكرينيها ودوز عندي الخاص، ومرحبا ان شاء الله بالجميع. وان شاء الله مازال غادي يكونوا شي موديلات اللي هما جداد. وما تبخلوش علينا ب les likes وبال partage، وشكرا على حسن المتابعة.